مرحبا بكم أهلا وسهلا في الإبيزود تابع لي بوان كريتيك. بون هذه أهم بارتي الحقيقة يلزمكم تركزوا فيها خاطر جينيرالمون ديما تجي في الإكزامان وديما تاخذ البارتي أكتر بارتي متاع النوت موجودة على البارتي متاع البوان كريتيك. بالنسبة للبوان كريتيك الساعة اللي مش فاهم الديريفي ننصحه يمشي يكليكي لهنا وين الاي بالضبط يلقى الفيديو متاع الديريفي باش يفهم الديريفي الفونكسيون دو دو فاريابل. لكن ماكش فاهم الديريفي الحقيقة ماكش باش تنجم تخدمها البارتي هذه جملة واحدة. داكوردو باهي البوان كريتيك شنية البوان كريتيك ان فيت؟ اول حاجه خلينا نفهم النوسيون جديده قاعدين نخدموا بالفونكسيون دو فاريابل اللي هي سوا ديزون نقولوا اف دو اكس ايغريك. شنو نجم تكون هذه الاف دو اكس ايغريك؟ هي سهله على الاخر راهي الحقيقه كانت اف دو اكس بركه ولا فاريابل واحد ولا اف دو ايغريك هكا تو باش تولي اف دو اكس ايغريك سي بريزونتي بار دو فاريابل بار اكزومبل اكس او كاري سوا ديزون هذه سي ان فونكسيون بولينوميال اكس او كاري بلس y au carré ولا y à la puissance 3. فوالا هذه واحدة من لي فورم تاع الفونكسيون f دي x y. بطبيعة الحال كيما نلقاو الفورم بولينوميال نلقاو الفورم غاسين نلقاو الفورم لوغاريتميك نيبيريان نلقاو راسيونيل يعني فونكسيون على فونكسيون كيف زاد نلقاو لي فونكسيون لي فورم اكسبونونسيال ولي فورم زاد تريغونومتريك اللي هي كوسينيس وسينيس وكل. باهي البارتي هذه نتاع لي بوان كريتيك فيها دو كيستيون هكا فيها دو كيستيون مي لي دو كيستيون هذوما فيهم برشا خدمة كل كيستيون فيه برشا خدمة دونك هي مشكلة اوبتيميزاسيون تاع وقت في الاكزامان. لذا ننصح انا لي زيتيديون يحاولوا ديما يخدموا لو ماكسيموم دي زيكزارسيس باش ينجم يجيري الوقت نتاع الاكزامان سيرتو في البارتي هذه. باهي شنو هما هالي دو كيستيون هذو؟ هاي سيدي عندنا الكيستيون الاول هو ديتيرميني لي بوين كريتيك دو اف دي اكس اي بريسيزي لور ناتير سيتادير اول حاجه باش نطلعوا لي بوين كريتيك وباش ثاني حاجه باش نطلعوا الناتير نتاع هاك لي بوين كريتيك. مي قبل كل شيء هات نفهموا الساعه اش معناتها بوين كريتيك يا مسيو شنيا هذه بوين كريتيك؟ لي بوين كريتيك هو جينيرالمون شنو سوا ديزون ناخذ ليكزامبل هذا عندي اف دو اكس ايغال اكس او كاري بلس y او كيوب. شنو هما لي بوين كريتيك؟ شو يقصد بهم لي بوين كريتيك؟ لي بوين كريتيك هو وقتاش الفونكسيون هذه ال سانيل. اش معناتها سانيل؟ يعني دوا تاتر ايغال زيرو. اش معناتها؟ يعني وقتاش؟ وقت اللي هنا الاكس ياخذ زيرو والجريك ياخذ زيرو. Alors, chers étudiants, بقيت الابيزود تلقاوه ان شاء الله في الشين يوتيوب زاد كلاس روم تلقاو لهنا اللين تاع الابيزود الكامله comment déterminer les points critiques et comment préciser ces natures. هذا كله تلقاوه ان شاء الله avec explication و exercice زاد فما ابيزود كامله فيها دي exercice تاع point critique في الشين يوتيوب زاد كلاس روم. كوم داب كان نزلتوا ما عملتوش ابوني الشين وانزلوا على الكلوش باش ما يفوتك حتى فيديو. ما تنساوش زاد بارطاجيو ليبيزود لاصحابكم وكان عجبكم الفيديو خليوا لايك ولا كومنتير واي حد عنده كومنتير ما يسالش اكتبوا في تحت الفيديو. الى اللقاء نشوفكم في ابيزود جديده. باي باي.